بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب الأرض ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله. بسم